قلت لكم لمنا للحكومة الجزائرية، اعطيني ال synthé، اعطيني ال fenêtre وال synthé direct باش نربحوا الوقت. شوف ال synthé، يا شوف، اعطيني ال synthé. المفرغه تاع بوقره، الزوبيه تاع بوقره واحد، الحكومة الجزائرية صفر. يا الحكومة الجزائرية قلبتكم زوبيا، زوبيا قلبتكم زوبيا، هكذا من الاخر قلبتكم الزوبيا. لعبت معاكم ماتش، دارت عليكم قرون، ما قدرتولهاش. الحكومة الجزائرية ما قدرتش للزوبيا تاع الروفيكو. تحية لخوتنا في الروفيكو، معاناة الناس راهي تبكي، الناس راهي تشتكي، وخدمنا على الموضوع هذا. هضرنا مع الوزيرة لا حياة تنادي، هضرنا مع المدير لا حياة تنادي، هضرنا مع الوالي كيف كيف، دشن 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 دشن. الزوبيا ما نعرف يدشنوها ما يدشنوهاش، ها ما يدشنوهاش. المهم خوتنا في الروفيكو، كما خوتنا في الروفيكو في بوقرة ناس طيبين، اللهم صل على النبي، شباب اللهم صل على النبي، تحية من عند النووي، تحية ليكم ان شاء الله. شوفوا يا عباد الله، هذه الزوبيا دايرتها الحكومة الجزائرية وين؟ في واد الحراش اللي خاسر عليه les milliards في الدخلة تاع الروفيكو. اعطيني الصورة تاع النهار. عيطوا لنا خوتنا في الروفيكو البارح ورحنا لهم في الليل، مساكن راهم يباتوا ثم، والرسالة هذه امانه نوصلوها لكم يا الحكومة الجزائرية. دوك الهضرة مع الحكومة، ما كان لا وزيره لا والو، وزيره البيئة ما نهضرش معك، راكي لاتيا بالقرع والصاشيات، والله ما نهضر معك. الهضرة مع الحكومة الجزائرية، كيفاه زوبيا تغلبكم؟ كيفاه ما قدرتوش لزوبيا؟ زوبيا ما قدرتولهاش، والله غير عيب. وراهم دراهم، لو كان حفلة ها حفلة تاع القناع وعاصمة الثقافة ملاير، هذيك رحنا لها بالليل، رحنا لها بالليل، ها في الليل. وسمحوا لنا على الصور، خرجت لنا noir et blanc l'infrarouge وكاع، الله غالب لانها في الليل، الله غالب. كاش ما نهار شفتوا احتجاج على زوبيا في الليل؟ هاي في الروفيكو عندهم 5 ايام ولا 6، الشباب دايرين احتجاج على الزوبيا، كاين ناس ماتت، المرض، المشاكل، الهم، ما كان لا نحكي لكم. هاوليك الريبورتاج، هاوليك خاوتكم يا المسؤولين، يا الحكومة الجزائرية، يا الحكومة الجزائرية، عيب الى قلبتكم زوبيا، عيب. قال لك كل خطره يا جماعة الروفيكو واش زيدونا 3 شهور، زيدونا 5 شهور باش نقضوا لكم على الزوبيا. يا ابن عمي ما كنتش قادرين تقضوا على الزوبيا، ال matériel اللي عندكم والقرارات اللي عندكم والصلاحيات اللي عندكم وال matériel اللي عندكم والمال اللي عندكم، ما قدرتوش تقضوا على الزوبيا. راهي تقتل في المواطنين، راهي تمرض في المواطنين، عيب. هاملك مواطنين يباتوا في الزوبيا، احتجاج على جال الزوبيا، ما هم طالبين منكم والو، طالبين منكم تقضوا على الزوبيا. عيب والله غير عيب، عيب. هاملك مساكن، ها تحية لخوتنا في الروفيكو، يعني ناس حضاريين، ناس civilisation، ما داروا لا مشاكل، ما خسروا ما والو. قال لك اخويا دولتنا الحكومة تاعنا تجي تقضينا على الزوبيا، والو الهضرة غير العنب. او وانتم ما تحشموش، ما قدرتوش تقضوا على الزوبيا، ولا غير عيب عليكم. وزيره البيئة نديروا حمله نقضوا على الساشيات، ومن بعد نديروا حمله نقضوا على القرع، ومن بعد نروحوا نقوا la plage. هالك زوبيا، زوبيا اكبر زوبيا في افريقيا. مواطنين عيب عليكم. لو كان يا المسؤول، يا المسؤول، لو كان وليدك يمرض، لو كان انت عندك زوبيا قدام تقبلها؟ يا المسؤول، يا الوزير، يا ال maire، يا المدير، يا السكرتير، يا les affaires، يا المدير، لو كان وليدك كون جيت تسكن قدام زوبيا تقبلها؟ والله ما تقبلها. بصح هذه الزوبيا عبس عبس، الزوبيا هذيك قاعد قدام الزواوله مساكن normal. خلونا نزيدوا 6 شهور. شحال من بلديه ترمي فيها. شوفوا الروبورتاج، ما نهضرش خلاص هي. واش راك دير في الزوبيا؟ في الحالات. انت باش وشنو؟ نتعشى في الزوبيا. انت باش تروح تقرا ولا تروح la crèche تجي للزوبيا هنايا، واش دير في الزوبيا؟ الزهور. كيفاه؟ قال لك نحاوزها كم يوم. واش دير؟ حوز الدراري. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم. يا خويا احنا رانا في الروفيكو في بوقرة. يا ولاية البولا روفيغو. ولاية البوليدة. صح، واش اللمة هذه تاع الخير ان شاء الله في هذا الليل؟ هذه اللمة تاع الزوبيا اللي مديرينها هنايا خاوتي، وهضرنا مع السلطات، هضرنا معاهم كاع، ما داروا لنا حتى نتيجة خويا، ما ربحناش من الزوبيا هذه. الزوبيا هذه هي اللي دارت لنا كلش خويا، دارت لنا الامراض، دارت لنا كلش، ولات دخلنا الريحة للديار، ولا فيها كلش هذه الزوبيا. كاين 27 بلديه تفرغ هنا. 27 بلديه تاع البليده. تاع البليده. والبليده لا. Alger. كاين ثلاثة بلديات من Alger. والبليده ماشي تاع الورود وكاع، ولا راني غلط؟ مدينة الورود، زعما يقولوا مدينة الورود متيجة. ها هي شوف زوبيا قد شوفها قد منها. هذه داروها في 2017، من 2017 وهي هكذا. راهم يجيبوا لنا les abats، les abattoirs au noir تاع الدجاج كاع راهم يرموا هنايا. Normalement كاين ردم تقني يحفر ويردم، هنا يرميه direct. صح، حكينا حاجه، قول لي هنا الناس اللي يجوا يرموا هنايا automatiquement يخلصوا دراهم باش يرمي الزبل تاعو. المدى هنا بوقره عندها مداخل ولا ما عندهاش؟ ما عندناش مداخل. كاين شركة اللي رايحة تاع الردم التقني، هي تخلص على كيما ما تيجي نظافة تخلص على الشركه، بصح كاين اللي ماشي مديرين convention مع الشركه، يجوا au noir يدخلوا يرموا. كاين اللي ما يجوزوش فوق الميزان، parce que الميزان كيما الدجاج واللحم normalement يروح للصومعه يدخل لل four، وما يحبوش يخلصوا parce que 600 للكيلو. يجوا لهنايا يحط مليون تشيبا ويدخل يرمي. صح، كي جينا داخلين هنا لقينا plaque تقول واد الحراش، صافي الزوبي هذه راهي في واد الحراش. هنا دقيقة برك، هنا التحويل تاع واد الحراش، الواد كان يهبط تحت ال pont، وما نحاولوا هذوك صفائح الاسمنتيه ودوروا الواد بالعاني. dévié. كانت راه فرغت من تحتها. dévié. dévié والواد، علاش؟ باش ما يهبطش الزوبيا البطل وصابلات وراه ندير. صافي الزوبيا تبلوكي هنا عندكم. نطلب من الوالي، من كل وزير البيئه، مدير البيئه، قاعد يدخلونا. احنا ماشي ما عشوائيه، احنا فيها 200,000 نسمه، احنا مواطنين من حقنا نعيشوا في بيئة صحيه. هنايا في بوقارة رانا مضرورين بزاف. الريحة تدخل للدار تخلع ناموس، قسما بالله. شوف، تدخل للدار، التاقه سكرها خويا، تدخل الريحة ما كاش كيفاه كاع. نهار اللي يضرب الريح شوية نتميزرو، ما كاش كيفاه برا، ما كاش كيفاش نريحو. انا مضرورين. نلحق ال message للوالي يجي يدير لنا حل، يجي يدير لنا حل. حنا هنايا البلدية هذه راهي مضروره بزاف في بزاف صوالح. صافي الزوبيه ماكش مستنفعين منها والو؟ انا والو غير المرض. لا مدخول بلا كاش مدخول للبلديه والو. والو، رانا مضرورين من الاخر. المفرقه هذه السنوي بديت انت الاول وجبت بجوج خطات صحفية كيما انتم تاع البارح كان عندي هنايا هكا نتكلموا مع المسؤولين، السلطات المحلية والسلطات العليا بما بها وزيره البيئه. يا المسؤولة وزيرة البيئة، ارواحي البوقرة وشوفي النفايات وشوفي الناس اللي مرضى، ماتوا زوج عباد. انا نتحدث من البيئة، انا نتحدث وراني مسؤول على كلامي. وعندنا بالك بعض الرسائل اللي بعثناهم للوالي وبعثنا الشاب وبعثنا السلطات المحليه. يعني كيفاش مخلي داركم وجاي تبات في الزوبيه هنايا؟ غالب ضرينا بزاف يا صاحبي، ضرينا بزاف. كمل يا حمزه. حنايا sport دير تشم الزوبيا، تدخل في وسط la ville الزوبيا، تجي تاكل، المهم تواقي هادو ما مغلوق. ماشي بالنسبة لي هذه بوقاره هكذا. انا مضرورين بزاف وكاين ربي بيناتنا. وشوف هادو المسؤولين لازم يحبسوا هذا كاع، يدينا الاخر دبروا لسانهم وشوفوا شوفوا لنا حل. يديروا لنا حل، مهم الحل. عيب عليكم والله غير عيب عليكم. كمل كمل يا حمزه، معليش. عيب عليكم والله غير عيب، عيب عليكم. زوبيا زوبيا بهدلتكم، يعني ما قدرتوش بينتوا الضعف تاعكم قدام زوبيا. وراي البيئه، وراي الوزيرة تاع البيئه، وراي الحكومه، وراي ها انا نقولها لكم مباشره، لو كان جات هذه الزوبيا قدام كاش مسؤول، ما كانش اصلا المسؤول ما يعرفش الزوبيا كيفاش دايرة كاع، والله ما يعرفها، والله ما المسؤول ما يعرف الزوبيا. بصح المواطن مسكين خليه، ودراهم المواطن وراهم les milliards، وراهم تاع البيئه، ودراهم تاع الشطيح والرديح والحفلات ومنا وما نعرفش واش يهضر كاع. عيب عليكم والله غير عيب. رميت ال marteau حمزه. الزوبيا طالعه، الزوبيا تاع بوقرة طالعه والحكومة هابطه. فكرتوني بوقرة مسميه على السي محمد بوقرة الله يرحم الشهداء. كون جا محمد بوقرة حي ما نهضرش، والله ما نهضر. يشوف ولاده هكذا صار لهم، والله ما نهضر. عيب عليكم والله غير عيب عليكم. الله يهديكم، الله يهدينا ويهديكم. الله يحفظ الجزائر. الى هنا ينتهي لقاء بكم اليوم.